I love you too. كفو كعبة حلوة هذا. والله كرهتوني الحب، اي والله. تلحس رجلي الحب اصلا انا اذا تفوت على قاموس الحب تلقى اسمي بين 7 سطور هيك. الوائل ملك الحب. سيد بن ساوى حب. حب. هاي انا ونورس. والله كرهتوني الحب يا شباب. امبارح بالليل غزل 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 وكذب ونفاق ونفاق يقطع عمره على الحب. قال بعد 3 ايام مدري شو بدي اعمل وتنفسي ومدري شو. يا كرهتوني الحب. اذا الحب هيك ما عاد بدي منه. نورا شو هذا حتى شعرك؟ شو هذا شو؟ الكنزه مثل كيس الدير. baby، باركتي لنا. عن شو؟ اجانا لقاء صحفي وتلفزيوني انا وعمك ابو طريق. قول والله. راح البرنامج نطلع على التلفزيون baby. برنامج اسمه رح نستضيف ازبل شخصيتين. وشو شو عن شو رح تطلعوا؟ شو عن شو؟ بدهم يسووا معانا مقابله واسئلة بخصوص يعني حقائق لم تعرفوها هو عن شو وائل. دخلوا؟ انا وانت لازم ان نروح. baby هذا وجه. لا انا المطلوب. وراح سوي لك لقاء صحفي baby، مو مشكلة مو مشكلة. يمكن اقترح على المذيع انه ندق لك مكالمة، يمكن. اكيد بدي ادق له مكالمة. ان شاء الله يا رب. هذا من شروط، والله من شروط، اذا ما ادق لك مكالمة ان شاء مستحيل. الله يا رب يطلع لك. لكن يا baby والله I love you. بكره اطلع على التلفزيون حسكويتهم حيوان. انا هيك بده يجوا يزبطوا لي هون المايك وما يحطوا لك مايك. المايك وهون يحطوا لك الدفتر. لا لا ما برضى بظهر الدفتر، بدي احطه بالجيبه. هذا شو اسمه الجهاز. يحطوا لي إياه هون. تسوي تكذب هون هيك. وكله مباشر بكون ولا في اعاده؟ مباشر. مباشر؟ لا ما بيطلع مباشر. ما تطلع لازم لا إعادة. هذا مباشر لكن شو قاعد يعني إيه، ما هون انا بس نصور live وينزل بنكون جايبين ايوه والله انك كفو يا نورس. vlog يوتيوب يعني انت روحي الله يرضى عليكي. بروح روح انت الله يهلكك. Thank you. والله انتف لك شواربك. والله لان رح تشوف، رح تشوف شو رح سوي فيك. شوفوا كيف رديتوني. وائل ليش طالع اليوم تشبه عبد الحليم؟ مين انا؟ يا اخي ماني مزبط شعري يا زلمة. هي فرعون، وين فرعون؟ بدي فرعون. شكون فرعون هذا؟